قادك إلى الطريق السليم. وهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ما يرضيه، وانتم عصابة الراس، وانتم حزام الظهر، وانتم الرصيد، وانتم سلامة. وحسب فيكم من ليلة الشمس ما لحقت محاسن. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يبقيك. عسانا في عيون الطيبين نطيب في المقسوم، ولا يقابل الشمات ما يبغاه ويخمه. أخذنا من دروس الوقت ما يكفي عن الدبلوم، وجد الله على ما قدمه في خدمة الهم. واخوان وبني عم، لكن والله انه من ضيق الوقت ونلتمس الله يجعل ابوك في الجنة. ليل ولا نهار، ساعة من بيجيبها ان شاء الله فرصة. طلبك في الشحم، لا انت ولا اخواننا قبيلة ال الرحمن، اخوان وبني عم وعواني وبصره، وتربطنا فيكم عده مراضي، ولكن والله منه من قل الفرصة. من ظروفنا عندنا والتزام، لكن الجاية ولا ودنا نحرف عليكم. لا لا والله تراها بس كبيرة. مالنا وجاهنا على بني عمنا الثاني، والمواضيع هذه نادرين العقلاء عندكم وعند بني عمنا الثاني، والله لا رضوها ولا حضروها ولا شافوها ولا هذه امور يدبرها العزيز الكريم. وحنا اليوم نحمد الله سبحانه وتعالى لان الانفس سالمه وسالمين من الاعاقات والامور والامور يصير فيها اكبر. جهود محمد ابو وره بيض الله وجهه ما هي مطلوب منه ومطلوب من كل رجل من اخواننا. احنا اليوم ما احنا بنقول هذا فلان ولا هذا من قبيلة ذا، احنا نقول الرجل اللي له قبول ولها يسعى في اطفاء فتنة ولا حقن دماء ولا انفس معصومة، ترى هذا رفيقنا كلنا. شوف، ولكن الجهال يجي منهم اخفاقات، يجي منهم اخطاء، يجي منهم امور ما يرضونها العقلاء. ولكن يعني احنا نعرج على نقطتين، نعرج على دائما على العقلاء مراقبة عيالهم، مراقبة الشباب، ونوجه رسالة لشبابنا وعيالنا صغار السن، نقول يا شباب لا تهينون شيبان، لا تهينون ابوانكم، لانك لا دخلت السجن ولا توقفت ولا جاك شيء من الامور اتعبت شايب، واتعبت قبيلة، واتعبت رجال على شيء ما له اساس. التحكم اليوم في ضبط النفس وضبط الغضب، هذه ترى حث عليها الشرع. وان شاء الله شبابنا واخواننا وابنائنا الموجودين واللي على ما قال حاضر وغايب، ان شاء الله انهم قدوات مثل شيبان. شفت؟ اما بالنسبة للموضوع هذا اللي صار، فهذا تصير عند رجال، ونبشركم بحاجة من ربعنا ال مهدي من الهقوه واطيب. ونسال الله سبحانه وتعالى ان يجعل خاتمه الشر عنا وعنكم وعن كل مسلم. صلاة على النبي. يا هلا الشان الرفيع، مرحبا ترحبتين، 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 يا هلا الشان الرفيع، يا رجال شانها بالمواقف شانها، يا رجال شانها، يا رجال شانها بالمواقف شانها، يا رجال شانها بالمواقف شانها، يا رجال شانها بالمواقف شانها، يا رجال عاش ابو غيث، بالمواقف شانها، يا رجال شانها بالمواقف شانها، يا رجال شانها بالمواقف شانها، يا رجال شانها. تركي. ما تضيع الجمايل بيننا، المواقف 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 ما تضيع يا هذا الشان الرفيع، مرحبا ترحبتين يا هذا الشان الرفيع، مرحبا ترحبتين يا هذا الشان الرفيع، مرحبا ترحبتين يا هذا الشان الرفيع. السلام عليكم. ماجورين يا رجال، صلوا على رسول الله، قولوا لا إله إلا الله. إخوانكم قبيلة الرحبان العاطف، حصل اللي حصل بين عيالهم وعيالهم، والله لا رضوه العقلاء ولا رضوه كفار العرب، وهذه تصير نزغة شيطان وحضر ويمكنهم ما يعرفون بعض. واليوم حضروا المشايخ القبائل الموجودين ورؤوس العرب والوجهاء، قدرا لكم يا آل مهدي، أنتم إخوان وبني عم ومن أطيب بني شداد، لا في الجهل ولا في الإسلام. وجايين في هالموضوع نطلب اللي في خطركم وسلامتكم، ما ودنا نكثر الكلام، احنا انتم في شمس واحنا في شمس. من قال سالم مرحبا ومسهلا، الله يحييك. مرحبا ومسهلا، الله يحييكم. احنا طال عمرك نبينا قبيل يطلع اللي نبي، هذا شرطي على شرط آل مقطر كلهم، على الرجال اللي بيكفل بالكلام اللي بنقول يطلع. صلى على رسول الله. اللهم صل وسلم. ما حضرنا اليوم الا في رضاك، لا كبيرنا ولا صغيرنا الا في رضاك. ما بغيتوه فابشروا به، القدام حنا معكم فيه، والغاء الله يبعده عنا وعنكم. ما جينا وتركنا اشغالنا وتركنا امورنا، لا حنا ولا الرجال ولا القبايل، الا ارضاء الكبير والصغير منكم يا آل مقطر. وسلامتكم، حنا كلنا فوق يظهر قبيل على ما نطلب ونفرض من دين ومن غيره. الآن هذا كلام وين ابن وبره، وين ابن مقوي، وين الشبوي اللي بالتلفونات؟ ببيوتنا جونا، عند حلالنا جونا. يظهر قبيل الآن، يظهر قبيل بما نطلب وما نفرض من دين ومن غيره. ابشر باللي يرضيك، ابشر باللي يرضيك. الشيء اللي قدر انتم رجال عقلاء، وكل يوم احنا ملفينا على ربع، وانتم اول الرجال معنا. والشيء اللي فيها جور ولا فيه شيء من الامور، والله لا انتم راضينه يا العقلاء ولا حنا براضينه. ما بغيتوه من الرحمن فالرحمن كبيرهم وصغيرهم، حاضرين اليوم برضاكم. ومسعد بن شاعر بن خريف. اول شيء الله يطول اعمارك، كل قضيه يضرك ضالك، لا مشايخ ولا عيال، وكلنا في دبلة الرأس وفي دبلتك وفي رضاك، ولا في تخصص، احنا ما حنا الا لرضاك والشيء اللي يرضيك. الله يطول عمركم ويسمع. الكلام واحد، نبينا قبيل، احنا لا حنا بها جور ولا حنا بها زود من الكلام على ربعنا، لا تقولوا على ربعنا نقول لها ونجيب بيوت شعريه من 200 سنه تشجع بها. او قمنا نهطاهم بالكلام، هذا ما عندنا. ما عندنا. يا طويل العمر الله يرفع رايك. وكلامك واضح، لكن يطلع قبيل. الرجال ذولا كلهم قال لك الله يطول عمرك ويرحم والديك. كلنا بني عمك واخوانك. الهقوة فيكم كبيرة، حنا اخوانكم وبني عمكم، ولنا حق عليكم ولكم حق علينا. الرحمن ما جو اليوم الا معقلين الاربعة لكم. عطنا اللي بخاطرك. شيبان يتكلمون، ايش رايك؟ القبيل هو اللي بيقطع يظهر والدنيا ساعة. كلها ساعة نحمد الله. يظهر قبيل والامور ان شاء الله سهلة. الدعوة سهلة. وبنقبل بالكبير والصغير، القدام انتم اهل قدام، والغوا لا انتم براضينا ولا احنا براضينا. واما الرحمن اليوم ما لهم كلام، الرحمن ما جو وبركوا الا لرضاكم، الصغير قبل الكبير. ابيض وجه، الكلام واحد يا ابن نوم، الكلام واحد، ولا اقدر اتكلم شيء ولا مقطر العين. لا تحاول، هو يعين منهم المجلس مرة. يبينا قبيل يقبل بما نطلب من دين ومن فرض، بس كلام واحد. مكانتنا وقدرنا والرجال اللي موقوفين قدامك يا ولد حمد. وش الهم؟ وش الهم؟ انت صل على رسول الله. ما بعد قلناه ولا بعد طلبنا شيء، ان تطلب فيها في القبيل ولا تطلب في شيء بنطلبه ما تدري عنه. الا نطلب في المخلاص. قال احفر العد يكثر ورده، قال الا ادفن العد يقل ورده. وانتم رجال عرف، وانتم رجالنا تاخذونها وتعطونها، وانتم تعرفون ان حنا ما نشرط الرجال الا اللي ولده تحت الارض ولا اخوه تحت الارض، جعلها بعيدة عنا وعنكم. هذا اللي نحكم الرجال فيها. اما الرجال ذولا قالوا حنا الحما وانت السكين، ما بغوه آل مهدي، حنا حاضرين. لكن حنا اليوم عينين في راس واحد، لا انتم ولا هم، وعطونا اللي في خطركم. كم يا ابو حمد، يا ابو حمد، يا ابو حمد. نعم. قل يا الله الله يطول عمرك، تمالوا عطوها بالنومه والربع اللي قدامك، والله ما يجي كل الوفا، والله يرفع رايتك ويطول عمرك، لا ترخصنا يا بني عمك في ذي الشمس، وانت خير ما يقدر الرجال. الله يرفع جاهك. سم تكفل انتم الاخوان. بنكفل في العلم الطيب اللي من صوبكم، اللي ما فيه جور ولا فيه غلط. ابشروا. قولوا لا اله الا الله. انتم عندكم المام بالموضوع والقضية ولا لا؟ ولا سامعين من طرف واحد؟ لا تفضل ونسمع منك. رفيجنا ساري من الساعة 11:30 بالليل. اخوانه ملي المجلس رايحين يجيب لهم اغراض من الدكان. اعترضوها هالموتر فيه 3 اشخاص او 4 اشخاص زبن يلا، وجاء بينهم وبينهم نقاش. وخارج الجهال، ونحمد الله سبحانه وتعالى ان الانفس سالمه. العاطف يدرون انهم اخطوا جهال وبدر منهم خطا، ولكن الجاهل وراه عاقل. اليوم حضرنا، حضرت رحمه الله، وحضروا الرجال، قدر لكم ومكانة لكم وعقلاء الرحمن، والله لا رضوا. وانتم يا كبار آل محدي بتحلفون انهم لا رضوا ولا اغروا، واللي تبيه ويرضيكم ويرضي جهالكم احنا مستعدين به. مرة خمسة يقدمون يحلفون ليها عليهم ذهب. عليه الله يحفظك. الدين الاول لا تحلفون. الدين الاول انهم ما يعرفونه. الدين الثاني ان الرحمن 5 اشخاص فقط. 5 اشخاص فقط. الدين الثالث انهم ما دهسوه ولا امروا بدهسه ولا حرضوا على دهسه. الدين الرابع لو ان اللي جاء علينا جايين على الرحمن ان يقبلون ويجزعون. الدين الخامس انهم ما ادعوا بالكذب والباطل بعد ما ردوا الشام في بني شداد. الدين قبل. بالدين اللي انتم تبغونه واللي يرضيكم يطيب خطابكم. اقول هنا 5 رياجيل شيبان بيحلفون باللي انت تبغاه، وهذا لهم قدامك. ولا جو، ولكن خلوا الشيبان اللي طلبناهم بالاسم. هنا 5 شيبان قدام. اقول هنا 5 رياجيل قدام باللي يرضيه بالدين اللي انتم تبغون. اي نعم، ولا جو الا في رضاكم، والكبير قبل الصغير. من هذا مقطر لهم وتقدير. بيض الله وجهك. السيد بن محمد انا ما اعتمد الا شايب. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. ولا هي بغريبه يا والد حمد. عفوا منك. اقول الحقوه فيكم طيبة وبيض الله وجهك، لا انت ولا المقطر كلهم. وهذا العشاء والظن اللي ظنينا فيكم. اكلم السجين اخذ رايه. الفرض اللي هو بيفرضه. بالسلامة. حنا أنتم في دار الله ثم في دار مواقفكم ومواقف شيبانكم. لا الحي ولا الميت. إخوانكم الرحمن يقول ما جينا اليوم ولا احنا طالعين من مجلسهم إلا فرضاه. ولا الموتر اللي تبونه جيب جديد بيجيكم اليوم ولا بكرة، وتم طلبتكم وسلامتكم. أنا كبير. أنا قبيلكم. أنا قبيلكم. مرة أنا قبيلكم. خلاص اللي تبون. غيري عاد يخاطب شيء. يختارون الرحمن قبيلهم. محمد بن حمد. نفسه. مع انه راس الخط. اخواني ما يطيعون يقولوا غير. قابل الله. محمد بن حمد. محمد بن حمد. انا ما يطيعوني لا ربي ولا اخواني، انا يضربوني امس في الاستراحات وفي الشوارع، لا شايبهم ولا صغيرهم. يقول انت متواطي وانت مخاشم مع ربعك العاطف وانت مجامل. اسمع الكلام، دوروا قبيل الغير. ما به الا انت قبيل العرب، شايب العرب وانت ابوهم كلهم. قطر محمد اكبر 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 انا اكبر فيصل بن حمد. ابو حمد هذا عنده كبير، هذا عنده الرجال، هذا عنده اقفى يا ابو حمد. انت الكبير فيصل، فيصل بن حمد المهداني. فيصل بن حمد، احنا نطلب محمد بن حمد. يا الربع يا الربع، صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي. من عنب حق حق. صلوا على الرسول، صلوا على الرسول. رجال ارجع ارجع والله. ارجع ارجع يا العاطف يا العاطف، صلوا على رسول الله. الضايع في الاخوان من دم محمد وفيصل وعبد الله كلهم وجيهم واحدة. اعطوني ثم يا ربي ما يفرق. وين فيصل؟ الضايع بالاخوان من دم، وانتم على ما قال الرجال ذولا في وجيهكم وكبيركم وصغيركم. بيضوا على وجيهها النطعان. بيضوا على وجيهها النطعان. قل لا اله الا الله. حنا ما جيناكم الا على سلم وعلى علم، واليوم قل لا اله الا الله، قل لا اله الا الله، مطلوب منكم اكثر. واليوم هذه قضية ما جينا هاليوم الا بنفرض فيها بالشيء، والله ما يجيكم الا قدا بالشيء اللي عليه ابوي وابوك وجدي وجدك. انا ضيف الله بالنومه، ولا حنا مدخلين عليكم مدخل باب شر ولا باب مشروع، والله ما يجيكم الا وفاء. وهذا حال الرجال كلهم. واليوم ابوكم راعي قدا، وانتم يا المقطره القدا، ومن يوم خلقتم في الجهل وفي الاسلام وانتم صعبين الا في ذا الموقف. لا جاء ذا الموقف فانتم اهل المخاليص، انتم ترثة المهادي، الرجال والقبائل كلها تقتديكم. واليوم انا طالبكم طلبه بوجيه الرجال وبالكبير والصغير، انتم اللي مقابلين القبائل ومقابلين الصفوف، السجين تحت امركم، وحنا ما جينا في هالموقف الا فرض الله ثم رضاكم. وانا طالبكم بوجهي وبوجيه الرجال ذولا وبوجه حمد في قبره، انكم ما تفتحون علينا باب على فراشه، انكم ما تفتحون علينا باب. حنا هنا والله ما نفرض لكم الا ما يرضي الله ورسوله ويرضيكم، ولا والله نمشي من هالمكان وهالجو وعاد في خطركم شيء الا برضاكم. ولا جينا ووقفنا في الشمس ولا بلانا الله بالرحمن الا نبي رضاكم ونبي اطفاء الفتنة. واليوم انتم صعبين في الجهل وفي الاسلام، نبيها من الله ثم منكم. وانا طالبكم يا المقطر طلبه يا وجيه بني شداد تفوضونا فيها، ولا والله يجيكم الا كذا. تم يا ابو حمد، تم، اكفى يا ابو حمد، تم يا ضيف الله. وجه حمد المهداني يفك مساجين ويطلق الله. كفو. الله عطاك، بيض الله وجهك. هذا الطلاق ما طلب في وجه حمد، بيض الله بني عمي ما يحصل لي طلاق. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. انت مال بني منير بن غراب الرحمن، وشديد بن محمد، وشديد بن محمد الرحمن، ومحمد بن بديعه هميل الرحمن، وكلنا ما جينا الا بنحلف وبنرضيكم على كل حال، لكن لا حلفنا من فضل الكريم نحن حالفين على بر وعلى صراحة. جيب الميكروفون يا سعود، جيب الميكروفون. عصات لهم اجداد تلد وماضي ما غاب، قصة اجدادنا لا يكون للرحمن قريبه، مقابس الوغاب مشام وكوش الفلها مضرب، وحد مهند فخصه ما هم بانت مضربه، مقدم العطف كان دق طبرة الحراب، ليوم دقنا قوس الخطر والحد مشاهيبه، ليوم دقنا قوس الخطر والحد مشاهيبه.